قرآننا سقي قلوب أجدبا إذ غطها الذنب بكل شقاء، فكتاب ربي مؤنس لنفوسنا يروي القلوب ينيرها بضياء. يا تالي القرآن بشرى ترتقي نحو الجنان بهمة علياء، هو أنس من قد جاء يقرأ خاشعا متدبرا في آيه بصفاء، وأنس من قد جاء يقرأ خاشعا متدبرا في آيه بصفاء. قرآننا سقي قلوب أجدبا إذ غطها الذنب بكل شقاء، فكتاب ربي مؤنس لنفوسنا يروي القلوب ينيرها بضياء. يا تالي